ايه يا ابني؟ هو مش مفرق الواد كده ليه؟ هو انت لسه شفت حاجه؟ لسه لما تطلع معاش هتفهم صدقني. بس بصراحه ابوك ده عسل. قد عبد الحميد ده سكر والله في ملكوت تاني لوحده كده. مش هعرف حد. سكت ليه؟ سكت ليه يا ابني؟ بتعمل ايه؟ بتعمل بتحسب ايه انت؟ ايه مش فاهم؟ نعم يا ابني بتتكلم كده ليه؟ ما بعرفش اتكلم وانا لابس الكمامه. يا حبيبي اقلعها وابعد بعيد واتكلم زي ما انت عايز. تصدق فكره؟ اوكي طيب دلوقتي احنا عندنا 3 كاميرات على الواجهه وكاميرا عند الباب واثنين من الجنب واثنين ورا. حيلك حيلك حيلك. ايه يا ابني انت بتقابل بنك؟ ده الحرامي دي ما لقاش حاجه. احنا عايزين كاميرتين. ما ينفعش والله. ليه ما ينفعش؟ انا اللي بقول حضرتك. انا بتكلم امنيا. الله. وانا بتكلم ماديا. وبعدين ده امننا. انا اعمل الشغل صح يا ما اعملوش؟ يا ابني انت تسمع كلامي اللي انا بقولك عليه. يا حاج كاميرتين ايه اللي انت عايز تركبهم؟ احنا بنأمن ترابيزه بينج بونج، احنا بنأمن بيت يا حاج، يعني اي حرامي عبيط معدي من هنا وكده هيروح داخل على طول. ان شاء الله لما يبقى يجي الحرامي تاني نبقى نشوف هيعمل ايه. ما عنديش الكلام ده، روح ركب الكاميرتين مع حد تاني، وانا ان شاء الله هبعت لك الحرامي مني ككادو علشان تتاكد من كلامي. ايه يا شيخ؟ اه انت سامك بصحيح. انت جايبه منين ده يا مهندم؟ انا بتكلم واقول الصح لمصلحتك. يا ابني انا عامل كل الهيصه دي علشان الست اللي جوه دي تطمن وتستريح مش اكتر. اه طيب ما تقول كده من بدري يا حاج. بتضحك عليها يعني؟ وانت مالك انت بتضحك عليها ولا ما بتضحكش عليها؟ اقول لك لا لا لا. اه بضحك عليها. انت عايز ايه استاذ عبد الحميد؟ ادي اليوم اللي مش فايت. ايوه يا اكرم. من فضلك يا استاذ عبد الحميد اشرح للبشمهندس ان احنا عايزين كاميرا كمان ورا عند المطبخ. والله يا فندم يعني كله بحسابه، بس استاذ عبد الحميد مش عايز يدفع حاجه خالص. طب ايه رايك بقى ان انا مش هركب معاك كاميرات خالص؟ كاميرات؟ ده هم كاميرتين مطلع عيني عليهم من الصبح. انا هركب الثمان كاميرات مش مركب حاجه خالص. انا مطلع عينك. انا ما تشوفش والله. كان يوم اسود يوم ما جيت معاك الشغلانه دي اصلا. ايه اللي يا ابني؟ بيشتمنا. عندنا ايه رايك بقى ان انا مش هسيبك؟ انا معلش والله انا مش عايز اكلمك عشان ماما اللي طالعه على السلم. خلاص يا اكرم. استنى يا اكرم. ما تدوش يا ابني كده. ايه رايك بقى؟ ايه رايك بقى ان انا هسيبك عشان ماما اللي دخلت جوه دي؟ ماشي. ايه اللي ماشي؟ ايه اللي ماشي؟ اتكل على الله. استنى كده ليه؟ اتكل على الله. بابا خلاص يا بابا. معلش انا عندي انا. يلا امشي. اهدى عشان ما تهورش. اهدى عشان ما تهورش. اهدى. واتش إت.